اليوم ان شاء الله في يوم 2/10 ملعب الدير، فريق رواد بابا جبار استقبلوا اخوانهم واحبابهم رواد منتخب رواد البلديات بقيادة الكابتن مهند الدراجي. هذه المباراة يعني استذكارا لروح المرحوم الكابتن الغالي، الف رحمه ونور على روحه الكابتن احمد دحام. ولبوا دعوتنا الاخوان رواد منتخب البلديات مشكورين، وهم السباقين، يعني هم اللي دعونا قبل سنة واستضافونا، ويعني ذيك الاستضافة الجميلة وعلى الملعب في بغداد. واليوم احنا ان شاء الله بخدمتهم ومشكورين على تلبيتهم هاي الدعوة. الكابتن القدير فوزي عبد السادة لاعب نادي الزوراء والمنتخبات الوطنية، والكابتن سلار، حياهم الله، اهلا وسهلا بهم الكباتن الاعزاء. المباراة السابقة اللي جرت في بغداد قبل سنة استطاع منتخب رواد البلديات الفوز ب4 أهداف مقابل هدف واحد. حياك الله كابتننا الغالي. اهلا وسهلا بكم. ما نقول بمحافظتكم، هي ديرتكم، هي اهلكم البصرة ان شاء الله. احنا منطقة واحدة، بلد واحد ان شاء الله. حفظك الله. اليوم مباراة استذكاريه على روح المرحوم احمد دحام كابتننا القديم واللاعب رواد منتخب البلديات. الله يوديك كابتن، والله احنا ما ناسين الكابتن، وكل لعبه محافظة ان شاء الله نقرا له الفاتحة. بس هي كانت اخر لعبه بملعب الوزارة، سبحان الله كانت مع رواد البصرة بملعب الوزارة، وحتى الصورة سويناها هناك تذكارية الى بقت للكابتن المرحوم احمد دحام لاعب منتخب رواد البلديات، هي الصورة اللي كانت ضدكم بملعب الوزارة. الحمد لله والشكر. اهلا بكم كابتن، البركة بكم ان شاء الله. يعني الميت ما دام اكو ناس يذكرونه واحبائه ان شاء الله موجود وحي. موجود حبيبي بقلوبنا كلنا. حياك الله كابتن. البصرة وبغداد والعماره والسامره. كابتن الغالي، انا طبعا انت تعرف كرة القدم مرات يقولون ذهاب واياب. اي صحيح. فانا يعني انتم عانيتوا بالسفر من ما شاء الله من بغداد وابعد نقطة عليكم. انا احب اقدم شكر نيابة عن لاعبينا واخواننا جميعا على هاي الجيه، وممنونين منكم. يعني انتم اعزاز وتسوون التعب، وان شاء الله ماكو تعب. احنا من جينا هنا ارتاحينا بالعكس، وشفنا الكرم والعزويه والراحة، وحسينا احنا يمكم ان شاء الله. خدام كابتن، احنا مهما كان مقصرين بحقكم. انتم استضافتونا استضافة الاخ، اكو استضافة تختلف عن الاستضافة كابتن. احنا من كنا عندكم جينا هنا. الله يخليكم كابتن. سيد جبار اخوك كابتن، ما قصروا حبيبي، كل الهلا بكم كابتن، ممنونين منك حبيبي، الله يحفظكم ان شاء الله. حكام المباراة الكادر التحكيمي كابتن مخلص لاعبنا وفخرنا، لاعب الاندية البصراويه وهداف دوري الدرجة الثانية المظلوم اعلاميا، اهلا وسهلا بكم كباتن، حياكم الله. حياك الله ابو امير، كابتننا ابو امير، كابتن الوحدة، حياك الله ومشكور على حضورك. انا ايضا باسم الكابتن جبار، كابتن فريق رواد بابا جبار، نرحب مرة اخرى بضيوفنا الاكارم من رياضي محافظ بغداد، ولحد الان انا لم اعرف اسم فريق الرواد ببغداد. منتخب رواد البلديات. منتخب رواد البلديات، كل الهلا وكل الترحيب، واهلا ومرحبا بكم في محافظتكم الثانية، انا محافظة البصرة الحبيبة برواد البلديات. نعم حيا الله كابتن مدحت حارس مرمى الميناء العملاق، حيا الله. اليوم هو حامل عين، اهلا وسهلا كباتن الاعزاء، كابتن مخلص المينائي نجم النادي الديوانيه والميناء، حياهم الله الكباتن الاعزاء. كابتننا القدير سجاد عبد الكاظم كابتن نادي الميناء، حياكم الله، اهلا وسهلا. حبيبنا ننتظر بعد قليل وتشكيله الفريقين. حياهم الله ابو طارق، اخوانك احبابك رواد البلديات، اليوم مو بضيافتنا، احنا ضيوف ان شاء الله. نعم ابو طارق، بعيدا عن الفنيات المباراة، بعيدا عن الاشياء الفنية ان شاء الله، احنا يمكن من البارحة ما نايمين لان سعداء بوجودهم. اي والله. لان الناس من رحنا لهم ما قصروا بعد، امانه الله ورسوله، لان يستحقون واحد يوقف لهم بالاستعداد من يجون حد ما يرمون. أحسنت. الله يجزاك، يستاهلون. حبيبي يحفظكم الله. كابتن محمد جبار، الاب والكابتن القدير. هذا الكابتن. كابتن الوحدة. أخلاقنا جبل في عينه أمل، رجاله صامدة في الحرب ما سهلوا. جنرال خط الوسط حبيبي ابو حميد، حياك الله، كل الهلا بيك. في عينه ابو حميد شو تقول؟ يا ليت الشباب يعود يومه. الله تلعب ضد بغداد، فوز عبد السادة سلام. عقيل. نعم. من بدت الكرة الديراوية اللي لحقت عليهم، الجيل اللي قبلك وجيلك واللي ورانا. هل اجى نص مثل محمد جبار؟ والله بدون مجاملة. اتمنى يجي، يعني امنيتي. صح ولا انا غلطان؟ أبد. الله يحفظك. أتمنى. أبو أحمد. حبيبي. عزيز وغالي.